فجأة يدعي ساسة الاتحاد الأوروبي أن ضميرهم يؤنبهم من تصدير الأسلحة إلى المملكة العربية السعودية، ليتجسد ذلك تحت قبة البرلمان الأوروبي الذي أصدر دعوة بحظر السلاح إلى الرياض بحجة الخوف على المدنيين في اليمن. هذه الدعوة وإن كانت غير ملزمة للدول الأعضاء فإنها تسلط الضوء على كثير من الأمور سلبا كانت أم إيجابا. فالاتحاد الأوروبي غارق بصفقات السلاح إلى عدد من الأطراف المتورطة في صراعات دموية، حيث تعتبر الحكومات البريطانية والألمانية والفرنسية في مقدمة الدول التي تزود إسرائيل بأسلحة نوعية وتكنولوجيا أمنية متقدمة دون أي قيود على استعمال هذه الأسلحة، علما أنها تستخدم في أراضٍ محتلة موثقة في الأمم المتحدة، وكانت وقود جرائم ضد الإنسانية لم يغضب لها يوما برلمان أوروبا. أما لجهة التوقيت فإن تحرك البرلمان الأوروبي مريب ويحمل الكثير من إشارات الاستفهام، خاصة وأن عملية عاصفة الحزم التي تقودها المملكة اقتربت من الحسم في صنعاء مع انهيار دفاعات المتمردين والانقلابيين الذين زحفوا من محافظات الشمال وزعزعوا أمن اليمن بالسلاح الإيراني الذي لطالما تسلل إلى البلاد بحرا وجوا. كذلك فإن المملكة تعمل على جمع الدول الإسلامية في تحالفات سياسية وعسكرية لمواجهة الفوضى التي تعصف بالمنطقة والعالمين العربي والإسلامي، وهذه النقطة بالذات ربما أزعجت الأوروبيين وغيرهم، كونها تؤسس لمرحلة تبني فيها الدول العربية قوة ذاتية بعيدة عن الاتكالية والاعتماد على الآخرين الذين يضعون قضايا المنطقة في بازار مصالحهم ليس إلا. قرار البرلمان الأوروبي وإن كان سلبيا في مبتغاه، إلا أنه يمكن أن يشكل نقطة ارتكاز في فك الارتباط مع الغرب وشركات السلاح التي لطالما هرولت لعقد صفقاتها الكبرى مع البلدان العربية. فالدول العربية والإسلامية لديها الخبرات البشرية والإمكانات المادية والعلمية اللازمة لصناعة ترسانتها العسكرية الخاصة، التي إذا ما تكاملت مع العزيمة والطاقة البشرية الهائلة وتفاعلت مع التحركات الأخيرة في مواجهة التحديات، فإن الرعد سيضرب شمالا وجنوبا، وتنحسر العواصف عن واقع عربي وإسلامي جديد تعلو فيه كلمات الفصل والحزم والحسم فوق ثرثرات الطامعين وحماقات العابثين. عبد حليم، شبكة إرم الإخبارية. الله يحفظك ويوفقك. الحين عصاك، عصاك. كفو يا ولدي.